الجديد ديالي هو نوستالجي اللي خرج هذه واحد اون سومين. اخراج ديال سفيان مويسغ، كلمات والحان ديال نبيل الحوري، ولارونجمون فؤاد الخضري وانا جمعنا انا وياه وقادين هذاك الشيء. الديسك خرج الكليب ديالو راه كاين في يوتيوب دابا. نوستالجيا اللي كنهضروا فيه على لي زيليمون اللي توحشنا في الصغر ديالنا، اللعب اللي توحشنا، لي ديسانز انيمي اللي توحشنا. لي ديسانز انيمي فيغوريناهم في السويتشيرت اللي خدمت به. جات من بنتي، جات شويه من بنتي وجات شويه من نبيل الحوري. نبيل الحوري هو اللي كتب لي الكلمات ودار لي التلحين. انا زدت عليهم شي لعيبات اخرين اللي بانوا لي يمكن يتزادوا. وبصراحه بنتي هي اللي كنشوف انها عاد تكبر في واحد هذا، ما كرهتهاش تفكر نفكرها انا شي نهار تدخل تشوف تقول هذا الشيء اللي كانوا كيلعبوا الوالد ديالي وداك الشيء. دونك بنتي. المهم دي جي انا ديما كنت ديما في الدار كنت انا هو لانيماتور في الدار. دونك انا اللي كنت كنحيح ليهم، اللي كنت كنجمع كيتجمعوا لا فامي رضا اجي شطح لينا اجي دير لينا. دونك يمكن من داك الشيء جايه. دونك ابارتيغ دو لا الموسيقى، ابارتيغ دو الموسيقى بوغ انيمي شنو هو اللي كيانيمي الناس هو لو دي جي. دونك من تما بدينا. دابا في هاد الوقيته كاين شي حوايج اللي خصهم يتقراو، وكاين شي حوايج اللي كيتكتسبوا بالتجربه. الحوايج اللي خصهم يتقراو هما لي بارتي تكنيك، هي وقتاش نميكسي، شنو هو هاد لو ريتم هذا مع اش خصو يجي. دونك سي دي ميكساج هارمونيك، خصك تشوفي حاجه اللي كتمشي اون هارموني مع هذا، واخا يكونوا غاديين في نفس البي بي ام. مثلا البي بي ام هو لو بيت باغ مينوت، يعني البيت بوم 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 باغ مينوت. دونك كاين ديسك كيكون عندهم نفس البي بي ام. دونك واخا هما كيكونوا عندهم نفس البي بي ام وتيتميكساو، ولكن لاغموني ديالهم ما كتكونش غاديه متناسقه. لاغموني هي ملي كتكون كتسمع شي ديسك وتسمع واحد اخر جاي وما كتحسش بانه راه جاي واحد اخر، تتولي كتشطح على الاخر حيت عندهم اون ميم هارموني. وكاين شي وحدين كتسمعوا كيتميكساو وتتقول هذا راه الديسك الاخر. دونك سي ان بو ديفيسيل، ولكن سي با ديفيسيل من الا جيتي تشوفي سي با ديفيسيل. مي خاص هاد لابارتي هي اللي خاصها تقرا. بيان سور مراكش راه تبارك الله راه مدينه ديال الموسيقى والنشاط. دونك كاين بزاف ديال لي كلوب، كاين بزاف ديال النوادي الليليه، كاين بزاف ديال لي سواغي، بزاف ديال لي فيستيفال، كاين مراكش دو ريغ، كاين بزاف د الحوايج كيداروا في مراكش. بيان سور مراكش مزيانه في هذا الشيء، في الدومين. صعيب وسهل، حيت بلا شك نتوما عرفتوا الدومين ديال لارتيست سي ان دومين تري ديفيسيل في المغرب وفي العالم. نهضروا على المغرب حيت حنا في المغرب، ما سي با ايفيدون، ماشي سهل. وبعض المرات كتمل، وبعض المرات كيطلع لك في راسك كاع داك الشيء كتقول كاع علاش كاع. وبعض المرات ملي كتكون قدام جو سي با واحد 20000 ولا 30000 واحد ولا هذا، كتقول وا سا فو لا بين. دونك سي ان دومين اللي شويه صعيب. هادي 5 سنين فاش رجعت من الاسبان ما بقيتش، نهار تزوجت ما بقيتش كنخدم في الليل. دوافع شخصيه، فهمتيني، ما بقيتش كنحمل الليل. تتعيا 16 عام وانا في الاسبان كندير الليل وخدمت في الليل وكنعس حتى ل 10 الصباح ل 11 الصباح. دونك واحد الوقيته صافي تي اون ان بتي بو ماغ. والحمد لله نهار قررت انني نحبس، بديت في ان دومين اخر اللي فيه دي جايين وفيه عند احسن حاجه هي تكون تدير شي حاجه اللي كتبغي وتعيش بها. دونك ملي قررت نحبس انا الليل، جاو هذا الشيء، تلاقيت مع سعد وخدمنا ولاو لي كونسير في النهار. دونك الوقيته اللي كنعسوا فيها اكثر وقيته هي 12 الليل. دونك وسميتو وسمحوا لي هذا لا يعني انه ما كنخدمش في الليل، فهمتيني. كيكونوا دي سواغي بونكتويل، شي سهرات، شي نادي تيعيط ليا ولا شي حاجه تخدم، ولكن ماشي لا ريزيدونس.
كاع الشباب تقريبا، كاع الدراري اللي دابا كاينين ما نقدرش نخدم معاهم، اي واحد، كاع الدراري بلا ما نقول امين يوكس، زهير البهاوي، ايهاب امير، انا عرفتي الذاكره عندي كتضربني معها شويه، كبرت دونك تنسى. مي تقريبا كاع الشباب، احمد شوقي، هذا حاتم عمور، اسماء المنور، ابتسام تيسكا، كاع الساحه الفنيه عندنا تبارك الله مزيانه، وما نكرهش نابورتي لهم شي حاجه ديالي. زعما لو بوين ديال الريد سوبا، لا توش ديال الريد سوبا ما نكرهش نشارك معاهم بها. كنبقاو في لو ميم دومين، سي الموسيقى، سي لو شو، سي ليماج، سي لا بريزونس devant une caméra, devant une scène. Donc c'est la présence قدام الجمهور، قدام الكاميرا. انا هادشي كنت عشتو في دي جي، دونك وديما كنخصني شويه ديال بحال قلتي كنبغي نداوى ولكن ما كاينش، ما كنزعمش. اوغوزمون هادي واحد عام ونص قلت اجي نبدا انا كوم ارتيست، انا يلاه بادي دي جي، عندي واحد لاكارير ديال 20 عام ولا شويه اكثر باش ما نبانش شارف ياك، ولكن في الارتيست عندي واحد عام ونص دابا. دونك بديت خرجنا فو حمق اللي الناس ضحكوا به عجبهم، خرجنا صافي سيري افيك الدراري اللي كانوا معايا، ايوب سلطان ومهدي ودابا سي نوستالجي سي ان اوتر ريتم. قلت نمشي شويه لشي حاجه شعبيه باش نقربوا بها زعما كاع الجمهور، ماشي بالضبط جمهور كبير صغير، كاع الجمهور. سي ان تروك، سي ديسك اللي شويه شعبي اللي يمكن يوصل لكاع الناس.